الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مذل له ولا جد له ولا رد له ولا مثل له ولا مثيل له ولا كتاب بعد كتابه ولا نبوة مبوط بعد نبوته ولا رسالة بعد رسالته ولا أمة بعد أمته ثم نشهد أن لا إله إلا الله لا خالق إلا الله ولا مالك إلا الله ولا حبيب الا الله ولا منيب الا الله ولا راجت الا الله ثم نشهد ان سيدنا وسندنا وملانا وماوانا وانورنا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله في دينه وسراجا منيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس لتخرج الناس من الظلمات إلى النور صدق يا رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم كما تعيشون تموتون وكما تموتون تبعثون وكما تبعثون تبشرون او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد